واش الصحراء مغربيه؟ خويا العزيز، الصحراء صحراوه، هذه حقيقيه. صحراء صحراوه، وصحراوه اللي كانوا محاربين مع الاسبان، تا صحراوه خرجوا الاسبان، عاد جا الحسن الثاني بغى يديها لهم، هذه حقيقه. وصحراوه كون كانت زعما المغرب مقنع، كانوا هما اول وحدين غيقولوا الصحراء مغربيه. هادشي راه هضرنا فيه. والمغرب شنو دار في ديك اللحظه؟ المغرب دا الناس من الداخل، دا الناس من قنيطره، من الرباط، من السراغنه، من الرحامنه، بقى كيدي عباد الله الصحراء، كيقول لهم سيروا نعطيكم الدعم، سيروا نعطيكم الدعم. Au vrai كانوا كيمشيو عباد الله وكيعطيوهم الدعم، كيعطيهم الدعم، كيعطيهم السكر، الزيت، الحليب، ال ravitaillement كما كنقولوا حنا العسكر، كيعطيهم ديك المؤونه، وكانوا كيعطيهم بحال واحد ال chômage. علاش؟ باش يولدوا تما، باش يتزادوا تما ولادهم ويكبروا تما، باش لا كان شي استفتاء ولا شي حاجة يقولوا يصوتوا على الصحراء المغربيه. غير باش نحطك شنو كاين اخويا، هادشي راه حقيقه، والله ما كنكذب عليك، هادي راه حقيقه، ثق بيا. راه انا مغربي وكنموت على المغرب، راني ما بايع ما شاري، عندي نيشان، ما عندي ما تابع لهادو، ما تابع لهادو، ما تابع لهادو، انا عندي نيشان تابع لراسي. ثق بيا اخويا، غير بحث شوية في هاد المواضيع اللي كنقول لك تلقاها حقيقه. كفى من الزواق والكذوب والتحسريف وداكشي ديال شوف الحموشي وداك الاعلام الكاذب، كله كذوب. حتى انا كنت حمار بحالك باش كنت ما عارفش، غير حاول تبحث غتلقى كلامي صحيح، ثق بيا.